خلاك الرمانه. ولك حرام، شلون تاكل رمانه؟ هو بالبستان ما موجود. هي رمانه، ايش ماكل؟ شنو السالفه؟ لا اخي، هاي رمانه، بس هاي شلون اكلها؟ كلها كلها، خليها كلها. حلال حرام؟ الا اروح استاذن من ابو البستان. يا معود، حلال هي رمانه. لا اخي، لا، انا راح اروح استاذن من ابو البستان. الله يساعدك اخوي. هلا اخوي، هلا بيك. هاي الرمانه لقيتها بالقاع وانا جوعان واريد اكلها. اخوي، با من ناحيتي انا مسامحك وبالك الذمه. إيه. بس انا عندي شريك بالقاع. وين القى هذا الشريك؟ شوف اخوي، راح ادليك انا بيه. كل ناحية والنور طال الحال، مبغاش شريك. الله يساعدك عمي. هلا عمي، هلا بيك. عمي، انا اشتغل بالبستان مالتكم. ايه، قول. ولقيت هاي الرمانه بالقاع وانا جوعان. ايه. وردت اكلها وانا احلل واحرم، ورحت لابو البستان، ابو البستان قال لي انا مبريك الذمه، بس عندي شريك، ودزني عليه. حلو. عم، اريدك تبرين الذمه. انا ما ابريك الذمه الا بشرط واحد. شنو هو شرطك عمي؟ شرطي ازوجك بنتي. زين عمي، احنا حالتنا فقيره ولا دوب مطلعين عيشتنا من قاعكم. حبيبي، زواجك كله علي، بس بنتي. ايش بيها بنتك؟ بنتي خرسه. خرسه؟ اي، وبنتي ما تسمع. ما تسمع. وبنتي ما تشوف، عمية. زين، اني خلنا اقول له موافق، احسن ما اكل حرام. يا عم، انا موافق. يعني انت موافق؟ اي، موافق. مقتنع بهذا كلامي؟ مقتنع عمي. وليدي، بالعافيه عليك هاي الرمانه، وانا حبيت اجربك، ومن قلت لك بنتي تسمع، بنتي ما سمع صوت رجال غريب، ومن قلت لك بنتي ما تشوف، بنتي ما شايفه باب الشارع وما طالعه، ومن قلت لك خرسه، ما طالع صوتها للشارع. فوليدي، انت تستاهلها. عم، انا موافق. تستاهلها حبيبي. الله اكبر. جيب اهلك وتعال. No.